الابليكاسيون نتاعي شنو هي؟ قالت لي يلزمك تكتب بروجرام. شنو يخليك تعب؟ يخليك تعبي تابلو. تابلو هذا فيه ان اونتي. لي زونتي هذوم لازمهم يكونوا ستريكتومون بوزيتيف. بي دونك يا العبيد ايش قال لكم المرة اللي فاتت؟ pour résoudre un problème شو يلزمكم تعمل؟ vous devez comprendre bien ce sujet. On va lancer un peu les techniques de pré-analyse. فهمتوا ولا إيه؟ آخر حاجة implémentation. شو معناتها؟ معناها صيي تبدا تخدم على روحك. باهي. Ah, Sidi, est-ce que vous avez bien compris le sujet ou les... Donc, monsieur, Oui, baba. donc, monsieur, quand il remplir un tableau de n entre entiers strictement positif. On dit n déjà عملها strictement positif de 5 à 20. هذا البياج اللي نحبك تطيح فيه يا حبيبي. يجي بابا يجي بابا الغالي يجي. باهي. هذا السؤال اللي نستنى فيه، اللي متأكد اللي كل تلميذ يعني عادي يسأله، والتلميذ ما يسألوش ما هوش عادي ولا مش قاعد يفهم فيا ولا فاهم وطاير في راسه. دونك سؤالك متوقع حبيبي. معتز فاهم تصدمك غدا كذا. فهمني معتز بالله مسير خليك معتز يفهم. هاي معتز ازاي؟ فاهم شنو؟ فاهم شيء يعني. فاهم شيء. بالفلوس فاهم معتز معروف. لون يا جماعة الان نتاعي جلاسيس. فوالا الان بتاعي في وسط ال25 ولا صحيح. لا كي نقول لك ان اونتي على شكون معناتها راني نحكي على شكون؟ راني نحكي على هذوم. هذا اونتي واحد، اونتي اثنين، اونتي ثلاثة، اونتي أربعة، اونتي خمسة، اونتي عدد ان. هذا لو انيام اونتي. معناتها انا كي نقول هنا نحب ان اونتي معناتها راني نحكي على لي زونتي الموجودين في دون لا كاز نتاعي بحد ذاتها. شنو ناخذ اكزومبل سهل على الاخر. ياس خمم في اكزومبل سهل. اختار لي ان في راسك. مات 4 قول لي على الان نتاعك. 4 باهي انت تا عملت سيزي نتاع الان في مخي انا تو سي بون. خرجتها من مخك وجيتها في مخي انا. باهي ان توا في مخ الياس العبيدي في الرام نتاعو ايجالا 4. باهي نجي انا مهدي نقول لك سمي لي ان بروميي إليف. باش تعمل؟ وانت عندك صف باش تجبد التلميذ الأولاني تقول هذا اسمه معتز، تجبد التلميذ الثاني تقول هذا أيوب، تجبد التلميذ الثالث تقول لي راهو عليه، تجبد التلميذ الرابع تقول لي راي تسنيم. واضح؟ واضح. اي فهمت. نعم فهمت مسيو. لا مازلت ما فهمتش. نحي لي كوها شوية. دونك كي نقول لك أنا ان اونتيي معناتها راني نقصد على لي كاز الموجودين في وسط التابلو نتاعي يلزمهم يكونوا بوزيتيف. واضح؟ كي نقول لك ان نتاعي تكون ما بين 25 معناتها راني نحكي على هذه كهو لازمها تكون بين 25. اما كي نقول لك لي ان دي ان اونتيي ان تابلو فيه ان اونتيي معناتها ان كاز. قداش عندي من كاز لهنا؟ 6 كاز. السيس نتاعي اللي هي شكون؟ اللي هي ان.
دونك عندي سي كاز، كل كاز فيها اونتي، معناتها عندي سي اونتي. معناتها كي نقول لك انا لي زونتيي بوزيتيف، معناتها لي زونتيي اللي موجودين في وسط كل كاز من التابلو لازم تكون بوزيتيف. فوالا. يعني ان ابارتيان ل 5 للبا، يعني نجمو ريزيرفيو من 5 ل 20 كاس. ايه هذا كلامك صحيح، اما شنو علاقته باللي كنت نحكي فيه تو محمود؟ الان هي دخل هذا الان الاخرى الان نتاع الكاز الاخر. شوف باهي، انا عندي سؤال باش نسال تو، انا يزي ما سالتوني باش نسالكم انا تو. هاي كي نجي نقول لك انا لهنا remplir un tableau de n entier positif strictement positif، مخك وين يمشي؟ لهنا مخك وين يمشي؟ للدور ولا يمشي للان؟ الدور يمشي للان قبل. الدور. يمشي للان قبل. مخك ما يلزموش يمشي للان بتاتا يا سي محمود. مش كي نعرفوا قداش عنا من كاز ريزيرفي نجمو نعرفوا قداش عنا من اونتي. مش كي نعرفوا قداش عندي من كاز ريزيرفي، بيان سور سي سا كلامك لوجيك. اما اي انا لهنا نعرفوا الايه. اي اما انا لهنا كي نقول لك ان تابلو دو ان اونتي ستريكتومون بوزيتيف، مش الان راهي هي ستريكتومون بوزيتيف، لا لي زونتيي هذوما هما اللي يلزم يكونوا ستريكتومون بوزيتيف. انت لهنا في الكاز هذا شنو باش تحط؟ تحط مثلا 8، تحط 10، تحط 11، باش تحط موان 1، تحط موان 3، باش تحط 18. ريت انا كي نقول لك انا ان اونتيي، قداش عندي من اونتيي لهنا يا محمود؟ 6 اللي هي شكون؟ إيه. نقول لك ان اونتيي اش معناتها؟ يعني 6 يعني 6 اونتيي. انا هما اللي 6 اونتيي مش هذا هما. 8 و 10 و 11. فهمت؟ انا لهنا جي انفي دو كونترولي لي كاز هذوما، شوف قداش فيها من اونتيي. فهمت؟ اي فهمت مزيان. ايه باش عداو لي من بعد اللي هو سي بون. هذا ليتاب بالنسبه لي انا فاليدي. نتعداو لي من بعد ليتاب هذا اللي هي بونسي ان بو لي تكنيك اي دو بري اناليز. بريت على قد ما نقدموا قدام، على قد ما لي بروبليم يزيدوا يصعبوا، على قد ما فيهم تريكي ثينكس باش نجم انت تفهم السوجي. واضح؟ دونك مازالوا برشا بروبليمات وبرشا سريات عندي في راسي وفي كل شيء باش نخدموه. دونك بالرسمي lot of tricky things فيها. دونك يلزمك مع الوقت تسمرها بالحكاية هذوما. وراني اشاك فان سيونس نبعث لكم البي دي اف هذا ونبعث لكم الانريجسترمون. راه ما عرفتش اسكو قاعدين تكتبوا انتم تو ولا ما كنتش قاعدين تكتبوا ولا معاملين على على الواقع هذايا ولا كيفاش. فهمت؟ في سامحني نجم تشوف الانريجسترمون تاعك الكل فيديوهات اللي نقدروا اي باهي اوكي باتسيسي. تصير في جروب ولا كيفاش؟ مش في جروب، نبعثوا شاك فان سيونس ان ميل. فهمت. ان ميل فيه كل شيء، فيه البي دي اف وفيه الاخرين. تو نشوف مع الاسيستون تخدم معانا كان هكا تفوردي لك الايميل القدم الكل. واضح. سينو ما فاتك شيء، راه تي بو تتغاتغابي لهنا، معناتها تتغاتغابي لهنا. باهي let's finish. Donc لهنا يا جماعة اش قال لي écrire un programme qui permet de remplir. تعرف والله راني فاهم وهذايا وراني شاك فوا نجم نخدمو ديريكتومون انا تو، اما شاك فوا اش قاعد نعمل؟ قاعد نرجع نقرا لكم في البروبليم. علاش؟ باش نسنسك اللي راهو من ليتاب ليتاب نتعدى، يلزمني نعاود نقرا باش نفاليدي اللي في مخي. سي بون داكور. دونك هوني écrire un programme qui permet de remplir un tableau de n, un tableau T de n entier strictement positif. Donc كيفاش باش نعبي انا ان تابلو يا جماعه؟ كيفاش نعبيه ان تابلو؟ نعبيه بالبوك البور نتاعي هكا ولا كيما عبيناه قبيليك لهنا دون سيت كا.
هكا ولا كيما هكا بالضبط. أما لهنا شنو باش نزيدها يا جماعة؟ باش نزيدها ان كونترول دو سيزي على شكون؟ على الكاز هذايا، على السيزي هذا. كونترول دو سيزي هذا يلزمني نزيدو ريبيتي جوسكا، يلزمني نحصلو بريبيتي جوسكا. واضح؟ معناتها نقولو بور اي دو ان ا ان فير écrire ريبيتي، نجي هنا نقولو ريبيتي jusqu'à شنو؟ تي دو اي supérieur ou égal à 0. واضح؟ هذا لو كونترول دو سيزي اللي باش نزيدو وقت اللي انا قاعد نعبي في التابلو متاعي. واضح؟ أي. دونك اجا نخدمو البروبليم هذايا مع بعض توا وقت لامبليمونتاسيون. دونك ديبي كما معتز ما فهمتش وين. ابليكاسيون écrire باش قال لي هنا يا جماعة، قال لي الان متاعي من بين شكون وشكون؟ من بين 5 و 20. دونك لازم يكون عندي ان كونترول دو سيزي. دونك répéter écrire n égale lire n jusqu'à n dans 5 et 20. واضح؟ بعد نجي نكتب هنا في التروا باش نعمل، نجي نكتب الباركور متاعي pour i de 1 à n faire. Je vais faire quoi? Je vais contrôler saisie tâche court. Répéter, écrire T de I, lire T de I jusqu'à T de I strictement supérieur ou égal à 0. Fin pour. اللي هي دي 4 في 5 اللي هي fin application. باهي الريبيتي هذايا استعملناها pour quel but؟ الريبيتي هذايا استعملناها pour quel but يا جماعة في الكا هذايا؟ جاوبوني عاد نحكي وحدي. باش الآن تكون ستريكتومون بوزيتيف. هذايا واحد أما كنترول والآخر كنترول، كونديسيونيل. واحد كنترول دو سيزي، واحد شنو هذايا؟ باركور كونديسيونيل. لا كنترول كنترول زوز كنترول دو سيزي، زوز كنتروليو سيزي. سيزي واضح؟ مسيو قول. بالله مسيو جرب لنا براتيك، والله ما حبيتش تدخل مخي. يا حبيبي توا مسيو خاطر شي يصير توا كي تبدا يلقى معناها كي تبدا نيجاتيف فيه بابا ايش باش تعرف. غالي وتلبى الرخيص، عندي نعمل لك بجارب ساعدني معاك. انا بالي راهو واسع وفمي راهو بارد على يكري هكا تفهم فيها ولا واضحة هكا الرؤية ولا؟ اي واضحة. بروجرام اب تنكوني شو نعملو ندرس من سيرتي دونك لهنا شو نعملو البيجين بتاعنا الفار بتاعنا. أول أنت صباح كامل نخدم بالبايثون، وبعديك يجيني الباسكال، وبعديك نخدم بالبي بي سيمفوني، وبعديك نخدم باللارات باش تقسم بالله مخ كامل. أنا باش نعديو شكون؟ نعديو الآن بتاعنا باش نعديو الإي بتاعنا، ويلزم عنا أن تابلو هكا ولا لازمنا نعملو تاك لهنا. واضح؟ نحط التاب بتاعنا لهنا اللي هو الري، هذا كله راهو ديجا كونيو، معناتها من غير ما يسألني حتى واحد ولا يسألوني اللي فات. إن كان عندكم أي كيستيون اسألوني. الحق راهو إذا كان مش فاهمين أي حاجة كتبها هوني يسألوني. مسيو يا لطيف اللطف.
لحظة يا ربي بروفيل ماضي قري اونلاين يطلب لي. A few moments later. Do you have questions here? طيب باش نخطف عصفور وباش نسأله. وي علولو وي جلنا بابا الغالي. أهلا جاد. والله هلا. كيفاش انت جاد؟ كيفاش تو كيفاش؟ كيف جربنا بسؤال هكذا؟ يدي نغدرك انا نغدرك بسيد الزروف. شنو تو هذوما علول؟ شنو هي الحكايه اللي نعم فيها لهنا؟ كيفاش ترى؟ اي فسر لي يا معتز كيفاش ترى؟ أسألك شنو؟ فسر لي شنو هو الساعه اللي نعمل فيها؟ الرام باش تاخذ 15 50 باش تاخذ معناها 50 بلاصه باش تعرف ايش تحويهم عامل في راسي انا؟ تعرف ايش عامل في راسي؟ عامل بوكل ريبيتي جوسكا الناس الكل تخرج فرحانه وفاهم. ايه جو في ريبيتي بور توا مسيو علي. جاد. دونك كي نكتب انا دونك كي نكتب هكايا نعم. شنو يصير؟ حجزت لحظة في الرام عملت صحيح من 1 ل50. صحيح باش نريزيرفي في الرام 50 كاز 50 كاز ميموار ريزيرفي يونيكمون للتابلو نتاعي اللي هو باش نسميه شنو؟ باش نسميه تي. واضح؟ اهو ريت هذا اسم التابلو نتاعي وهذايا التيب نتاع التابلو. دونك التابلو نتاعي هذايا راهو التيب نتاعو تاب معناتها راهو التابلو هذاك عنده 50 كاز ميموار موجوده في الرام باش نستعمل منهم ان كاز. دونك الان نتاعي ما يلزمهاش تفوت لي 50. قداش قال لي الان نتاعي؟ لا اي ما يلزمش تفوت ل 50 بيان سور. اما هو في الاكزرسيس قال لي الان ما بين شنو وشنو؟ 5 و 20. بين 25. دونك انا زايد الريزيرفي زايد نريزيرفي في 50 كاز وقت اللي انا نعرف اللي الماكسيموم نتاع الان باش يكون لي قداه 20. دونك هذه نحطها 20. سيكلير واضح. دونك باش نجيو توا باش نعملوا سيزين تاع الان نتاعي. الان نتاعي قال لي ما بين 25. دونك لازمني نستعمل ان كونترول دو سيزين ريبيت. شو كيفاه سي بون ريبيت نعمل رايت الان ان ايجال لان ان انتر شنو؟ ان اي 5 إذا واضح؟ نقولوا ان من 5 و 20 ولا نقولوا هكايا جايز؟ ان اصغر من 20. ان supérieur ou égal 5 and n inférieur. ويني؟ inférieur ou égal شكون؟ 20. 20. بينجو. بينجو. اوكي شلون؟ نجي توا ونعمل الكونترول دو سيزي نتاعي. نسجل ونعمل كونترول دو سيزي نتاعي. دونك نلانسيو البروغرام تاعنا. دونك لهنا الان نتاعي نحبها من بين 5 وال 20 باش نجي هنا ندخل الان نتاعي 80 يقبلها لي انا زعما؟ لا عاود يطلب مني ان مره اخرى. دونك شو طلب مني الان مره اخرى؟ قلت له ريبيتي جوسكا الان بين 5 وال 20. دونك نحط له 150 باش عاود يطلب مني نحط له 6 تو باش نقبلها. هذا واضح. باهي تو باش نجي نعمل شنو؟ ما هو سي بون تهنيت عملت لو كونترول دي سيزي على الريبيتي على ال نتاعي. عنده الكنترول فين؟ باش نجي نعمل باش نعبي التابلو نتاعي. وقت اللي نعبي في التابلو نتاعي لازم نعمل الكونترول الثاني اللي هي باش الكونترول اللي كاز نتاعي معناتها فهمت؟ دونك فور اي ا تو ان دو شحال البيجين نتاعي؟ نجي نعمل هنا ريبيت شنو هو؟ ريبيت باش نعمل رايت الين وريد الين نتاعي. انت شو تحب نعمل طب بالضبط؟ نعبي التابلو نتاعي. نعم. طبعا التابلو نتاعي اللي كاز نتاعي زعما يكون شنو؟ اي زعما تكون شنو؟ كونديسيون
هكا ولا أكبر أو يساوي من صفر. واضح؟ دونك لهنا عندي أول حاجة باش ندخلها الان نتاعي، الان نتاعي لازمها تكون بين 25 باش نحطها 6 قبلها. هو شنو باش يعمل بالبوك البور هذايا؟ باش يدخل الكاز نتاعي الأولانية في التابلو، باش نحط له أنا لهنا عدد نيجاتيف. وهو شنو باش يعمل؟ اسكو باش يقبل ولا مش باش يقبل نورمالمون؟ مش باش مش ياخذ. موان 12 ما قبلوش بالكاز الأولانية، عاود طلب مني كاز الأولانية باش نحط له 12 تو مشى للكاز الثانية نحط له موان 19 ماهوش باش يقبلها، لكن نحط له باش يقبلها، ونحط له 13 باش يقبلها. فهمنا؟ دونك لهنا الكونترول ديسيزيف ريبيتي اشاك فوا على كاز يصير وعلى شكون وعلى الان. واضح يا جماعة ولا؟ واضح.